كلياتكن فكرتوا منيح ما هيك؟ كتير سهلة انكن تصيروا معنا اليوم، بس كتير صعب ترجعوا تنسحبوا. اللي شو القصة؟ فكر القصة لعبة ولاد صغار. وإذا عصبت شيتو أنت رح تتحاسب على هالشي. بتحكي بأدب وبصوت واطي أحسن لك. هي مين بتكون؟ ما في داعي تخاف. ما في داعي تخافي علي. معلم، واحد من شبابنا لقاهم. لسه كل يوم والتاني قصة جديدة، والله وجعني راسي. ما بدي شوكولا. يا منموت أنا وياك سوا، اعملي اللي بدك إياه، يا أما منتفق سوا. بصراحة أنا عم أكذب. إيه مثل العادة. بصراحة أنا كتير مستغربة منك. أنت منيح؟ هدول ناس مجرمين وما بيخافوا من حدا وما بيهمهم غير مصلحته. نقرا الفاتحة على روحك. دائما الإنسان بيتعلق بأمل ضعيف كتير. تشاهدون هذا المسلسل في الأوقات التالية على ميكس وان.